لا ملعبك. 2 من سلتا فيجو. دخيلك رب لك، شنو هاي؟ ايش تحكي؟ ايش تقول؟ الله ينتقم من عندك يا تشابي الونسو. تنزل فران غارسيا، هو فقر، هو فقر. ما اريد انزل الكلاب ولا تنزله، تنزل اردا جولر وبيلينغهام اساسيين، حتى المطايه درت بان ما يصير اثنينهم اساسيين، هم انزل الكلاب ولا انزل اردا جولر ويا بيلينغهام. ليش ولك؟ الله ينتقم من عندك يا بيريز. عاديت الاتحاد الاسباني وعاديت اسبانيا كلها، ما خليت حكم ويانا. الحكام يشوفك يشمئز الحكم، اليوم يوزع كروت. ليش؟ حتى من انت مو بيومك الحكم ما راح ينطيك حقك، وما راح ينطيك ضربات جزاء، وما راح ينطيك، وما راح ينصفك. ليش هيك بيريز؟ نعلى على موتاك. ليش؟ الله ينتقم من عندك يا بيريز. مرة ثانية سويت ملعبنا، شو سويت بيه ولك؟ ولك بدلت الارضية، حاط لهم زاهي، سويت لهم اليوم اللاعبين يمشون يتزلقون. الله ينتقم من كرة القدم، الله ينتقم من كرة القدم. تابعني لا انتحر.